كم مرة صحيت من نومك الصبح وسألت نفسك إيه اللي أنا كنت بحلم بيه ده؟ أو يمكن صحيت وقلت يا ريتني كنت فاكر الحلم ده كان غريب أوي. الأحلام الكلمة دي أصلا بتصير فينا فضول غريب. العالم اللي بنروحه كل ليلة من غير ما نكون واعيين، عالم بيكون مليان ألغاز وأسئلة من آلاف السنين، والبشر بيحاولوا يفهموا الأحلام. طب هي ممكن تكون رسائل من عالم تاني، ولا هي مجرد تفريغ للعقل؟ في فيديو النهاردة هندخل مع بعض عالم الأحلام، وهنكشف لكم عن أغرب الحقائق اللي هتصدمكم بجد عن اللي بيحصل لعقلك كل ليلة. صباح أو مساء الخير على حسب الوقت اللي انت بتتفرج فيه على الفيديو. ونبدأ بأول حاجة وهي الصلاة على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام. وندخل في فيديو النهاردة. تخيل معايا إنك قضيت ساعات في عالم موازي وشفت فيه حاجات غريبة وعشت مغامرة يمكن تكون مذهلة، وتيجي تصحى وبعد 10 دقايق بتلاقي كل ده بيختفي. أول 5 دقايق من بعد صحيانك بتنسى 50%، وبعد 10 دقايق بتنسى حوالي 90%. طب ليه ده بيحصل؟ العلماء بيقولوا إن ممكن ده يكون بسبب إن الحاجات دي أو الأحلام دي بتتخزن في أماكن في المخ غير مسؤول عن الذاكرة طويلة المدى، أو يمكن المخ بيحمينا من الحمل الزايد من المعلومات. يعني تخيل لو كنت بتفتكر كل حلم انت حلمت بيه، حياتنا ساعتها كانت عاملة ازاي؟ بنسبة كبيرة كنا هنحس ان احنا عايشين حياتين في حياة واحدة. طب عمرك حلمت قبل كده انك بتجري او بتصرخ بس جسمك متخشب ومش قادر تتحرك؟ خلي بالك عشان ده مش مجرد حلم، دي حقيقة علمية. لما بتدخل في مرحلة النوم العميق، ودي اللحظة اللي بيحصل فيها معظم الأحلام، مرحلة REM، حركة العين السريعة، مخك ساعتها بيفرز مواد بيشل حركة جسمك بشكل مؤقت. وعلى فكرة دي حاجة كويسة جدا، عشان لو ده ما كانش بيحصل ممكن تقوم تطبق اللي بتحلم بيه وتنط من فوق السرير، ولا تمشي تنط من البلكون. فسبحان الله على نعمة الشلل المؤقت اللي بتحصل لنا أثناء النوم. وبالنسبة للشلل ده بنسبة كبيرة هو ده اللي بيحصل في ظاهرة الجاثوم أو شلل النوم، وساعتها أنت بتصحى وبتكون واعي لكن مش قادر تتحرك. هي ظاهرة ممكن تكون مخيفة لكن هي طبيعية جدا لمرحلة النوم. وفي ملحوظة، كل الوجوه اللي بتشوفها في أحلامك انت فعلا بتكون شفتها قبل كده. بتهيالي دي حقيقة هتخليك تفكر المرة الجاية من الشخص اللي انا حلمت بيه ده. يعني في كتير من الناس بيحلموا انهم بيشوفوا وجوه ناس غريبة او يمكن كائنات مش بشرية اصلا، لكن اللي بيكون غريب بجد هو ان مخك ما بيقدرش يخلق وشوش جديدة من العدم. يعني اي وش بتشوفه في حلمك حتى لو كان وش كائن فضائي او شخصية مرعبة، هو في الحقيقة بيكون وش شخص حقيقي انت شفته في حياتك قبل كده، او ممكن تكون حتى لو قابلته مرة واحدة، او عدى من جنبك في المول، او حتى شفته في برنامج تلفزيوني من كام سنة. المخ قادر يخزن آلاف الوشوش اللي بتشوفها كل يوم وبيستخدمها في أحلامك بطريقة مختلفة شوية. طب هو الشخص الكفيف بيحلم ازاي؟ الحقيقة ان المكفوفين بيحلموا زي اي شخص تاني عادي، لكن بطريقة مختلفة شوية. لو الشخص اتولد كفيف، الأحلام بتتكون من بواقي الحواس التانية زي الصوت، اللمس، الشم، التذوق، المشاعر. يعني ممكن يحلم بمشهد فيه أصوات بتتكلم، أو ريحة أكل معينة، أو إحساس باللمس أو الحركة. أما لو كان شخص فقد بصره، بيبتدي في فترة معينة بيشوف الصور اللي كان مخزنها قبل كده، وبعد كده أحلامه بتتحول تدريجيا لبقية الحواس التانية. وده بيورينا قد إيه مخنا مرن وقادر على التكيف بطريقة مدهشة علشان يعرض لنا الأحلام المناسبة لينا. طب هي الأحلام أبيض وأسود ولا ألوان؟ حقيقة حوالي 12% من الناس بيحلموا بالأبيض والأسود، وده بنسبة كبيرة بسبب الفيزيونات الأبيض وأسود زمان. يعني الناس اللي عاشت في فترة الأبيض والأسود كانوا بيحلموا بالأبيض والأسود. هي الأحلام بتحل المشاكل؟ الأحلام مش مجرد صور وأحداث عشوائية. في الحقيقة عقلك بيستخدم الأحلام دي علشان يساعدك تفهم وتتعامل مع المشاكل اللي بتواجهك في حياتك اليومية. علماء النفس بيقولوا إن الأحلام ممكن تكون وسيلة لعقلك الباطن علشان يعالج المعلومات والمشاعر المعقدة. يعني عمرك نمت وانت شايل هم مشكلة معينة
ولما صحيت لقيت ليها حل، ساعتها مخك كان بيشتغل أثناء نومك. يعني العلماء لاحظوا إن الناس اللي بتتعلم مهارات جديدة بيحلموا بيها أكتر، زي مثلا إنك تكون بتتعلم برنامج جديد أو هواية مختلفة خالص أو رحت شغل جديد، بنسبة كبيرة جدا بتقول ده أنا بحلم بالحاجة دي. طب هل ممكن تتحكم في أحلامك؟ ودي يمكن تكون أكتر حقيقة مجنونة في الفيديو. يعني تخيل ممكن تكون أنت المخرج والممثل وكل حاجة في الحلم بتاعك، ودي حاجة اسمها الأحلام الواضحة، ودي حالة أنت بتكون فيها واعي وأنت جوه الحلم، ولما ده بيحصل انت ممكن فعلا تتحكم في الحلم بتاعك. الأحلام الواضحة مش مجرد تسلية، دي ممكن تكون أداة قوية جدا للتغلب على المخاوف. يا جماعة كل ليلة بندخل تجارب فريدة من نوعها، ومخنا بيعمل حاجات مدهشة علشان يحمينا وكمان يعلمنا، وساعات كمان بيورينا حقائق عن نفسنا. وعايزك تقولي في التعليقات ايه اكتر حلم قدرت تتحكم فيه. ولو عجبك الفيديو ما تنساش تعمل شير ولايك وسبسكرايب وتفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. اشوفكم على خير، سلام.